السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بيكم في قناة موزي وموري كروشيه. إن شاء الله في حلقة النهاردة هنشتغل مع بعض الآيس كاب الجميل ده. شكله جميل جدا زي ما انتم شايفين، وطريقته كمان سهلة جدا. إن شاء الله تنفذوه معايا بكل سهولة. سهل كمان عشان الناس المبتدئين. هنشتغل كله بغرزة الحشو في الحلقة الخلفية. غرزة سهلة جدا وبسيطة وشكلها كمان جميل جدا. المقاسات اللي احنا هنشتغل بيها مع بعض النهاردة هتلبس من سن سنة ل3 سنين. تقدري تتحكمي في المقاسات حسب ما انت عايزة، تكبري او تصغري حسب المقاسات اللي انت عايزاها، بنفس الطريقة اللي احنا هنشتغل بيها مع بعض. اتمنى ربنا يوفقني والفيديو النهاردة يعجبكم وتستفادوا منه. لو عجبكم الفيديو اعملوا له لايك وشير وقولوا لي رأيكم في التعليقات. ولو لسه اول مرة بتشوفوني وحابين تتابعوني يسعدني اشتراككم في القناة، فاشتركوا وفعلوا الجرس على الكل عشان يوصلكوا اشعار باي فيديو جديد انا بعمله. هسيبكم دلوقتي مع المقاسات والبيانات اللي احنا هنشتغل بيها مع بعض النهاردة، وبعد كده نروح على الشرح على طول. انا هشتغل الايس كاب معاكم النهاردة بخيط صوف تركي اسمه انكرة. ده شكل الشلة بتاعته، وده شكل الورقة بتاعتها من الخيوط الستوك. يعني ايه ستوك عشان الناس اللي مش عارفة؟ يعني درجة تانية. وزن الشلة دي 100 جرام وفيها 250 متر. هو مقترح عليا في الورقة بتاعة الخيط مقاس إبرة كروشيه من 2 ل 3. طبعا ما نصدقش الكلام ده خالص، لأن الأرقام دي مش مناسبة لسمك الخيط. زي ما انتوا شايفين الفتلة سميكة إلى حد ما، فمش هينفع أشتغلها بإبرة رقم 2 أو 3. أنا بشوف الإبرة المناسبة وبشتغل بيها. معظم الخيوط الستوك بيبقى مكتوب عليها رقم إبرة كروشيه مش مناسب لسمك الخيط. طيب أعرف إزاي الإبرة المناسبة؟ بجيب الإبرة بتاعتي وبخطف بيها الفتلة كده. لو لقيت إن الفتلة دخلت كلها في الخطاف بتاع الإبرة بالشكل ده، بتبقى الإبرة مناسبة لسمك الفتلة، بشتغل بيها. أنا هشتغل الخيط ده بإبرة رقم 5 مليمتر. طبعا انت تقدري تشتغلي نفس الايس كاب باي نوع خيط يكون مناسب مع الابره المناسبه ليه، بس يفضل ان تكون الفتله سميكه عشان تبين شكل الغرزه اكتر ويبقى شكلها احلى. ويلا بينا مع بعض نشوف هنشتغل ازاي. بسحب الخيط بتاعي من قلب الشله عشان سحب الخيط يبقى سهل وانا بشتغل. وهبدا اشتغل سلسله البدايه بمقاس طول الطاقيه زائد مقاس طول القلاب اللي انا عايزاه. مقاس طول الطاقيه زي ما شفنا في المقاسات قبل الشرح على طول كان 20 سنتي. هزود عليهم كمان 5 سنتي اللي هو مقاس القلاب، الجزء اللي انا هتنيه. يبقى هشتغل سلسله البدايه بمقاس 25 سنتي. طبعا انت حسب المقاسات بتاعتك او حسب المقاسات اللي انت عايزاها. بعمل عقده البدايه بالطريقه دي كده، وهشتغل عدد من السلاسل لحد ما اوصل لمقاس 25 سنتي. هبدأ كده بسم الله. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. هكمل بنفس الطريقة لحد ما اوصل لمقاس 25 سنتي، وارجع اقول لكم انا اشتغلت كام سلسلة، ونشوف المقاسات مع بعض بالمزورة. انا كده اشتغلت 35 سلسلة بمقاس 25 سنتي. هجيب المزورة ونشوف المقاسات مع بعض. ال35 سلسلة اللي انا اشتغلتهم مقاسهم 25 سنتي بالظبط. هعمل ايه بعد كده؟ برتفع كمان سلسلة وبحسبها ارتفاع لغرز الحشو اللي انا هشتغلها، وبسيبها وبرجع على ال35 سلسلة اللي قبلها وبشتغل 35 غرزة حشو. طيب غرزة الحشو بشتغلها ازاي عشان الناس اللي مش عارفة؟ معايا لفة على الابرة، بفوت اخر سلسلة اللي هي الارتفاع وبرجع على اللي قبلها على طول وبشتغل اول غرزة حشو. بدخل في نص حرف الفي زي ما احنا شايفين شكل السلسلة، شكل حرف في. فانا بدخل في نص حرف الفي كده تحت اللفة الخلفية او الحلقة الخلفية، وبسحب الخيط. بقى معايا لفتين على الإبرة، بسحب وبطلع من اللفتين. دي أول غرزة حشو. بعد كده بكرر على كل السلاسل، بشتغل في كل سلسلة غرزة حشو. بدخل في نص حرف الفي، عندي الأمامي اللي قدامي والخلفي اللي ورا تحت اللفة الخلفية. بسحب الخيط، بقى معايا لفتين على الإبرة، بسحب وبطلع من اللفتين كده. 2 3 4 5. ده شكل غرزة الحشو. هستمر بنفس الطريقة لحد ما اوصل لاخر سلسلة عند خيط البداية. وصلت كده اخر السطر الاول، اشتغلت 35 غرزة حشو. بقى الشكل زي ما انتم شايفين كده، ده شكل الغرزة من قدام وده شكل الغرزة من فوق اللي هو شبه حرف الفي.
هنعمل ايه بعد كده؟ هنبدأ نشتغل السطر التاني. برتفع سلسلة، ما ننساش الارتفاع في بداية كل سطر، برتفع سلسلة عشان الشغل بتاعنا يبقى مظبوط. وبلف الشغل بتاعي ده شكل ظهر الشغل من ورا، زي ما انتم شايفين كده. الخرام اللي ورا دي ظهر غرزة الحشو. السطور اللي جايه كلها اللي انا هشتغلها بعد كده هعمل ايه؟ نخلي بالنا، اول غرزة واخر غرزة من كل سطر بشتغلها في الغرزة كلها، يعني تحت حرف الفي، يعني تحت الحلقتين الامامية والخلفية. اما الغرز اللي في النص كلها بشتغلها في الحلقة الخلفية. نشتغل مع بعض على طول. بعد ما ارتفعت سلسلة بدخل تحت الارتفاع في الخرم اللي ورا ده، وبشتغل اول غرزة حشو. بدخل كده في الغرزة كلها تحت حرف الفي، زي ما احنا شايفين حرف الفي فوق الابرة، اللفتين الامامية والخلفية، الامامية اللي قدامي والخلفية اللي ورا، وبسحب الخيط وبشتغل اول غرزة حشو في السطر. بعد كده بكمل على كل الغرز اللي في النص لحد ما اوصل لاخر غرزة، بشتغل غرز حشو في الحلقة الخلفية. زي ما انتم شايفين ده شكل الغرزة من فوق، شبه حرف الفي. بدخل بالإبرة بتاعتي في نص حرف الفي كده، تحت اللفة الخلفية أو الحلقة الخلفية، وبشتغل غرز الحشو كده. 2 3 4. بدخل في نص حرف الفي تحت اللفة الخلفية وبسحب الخيط وبشتغل غرز حشو. 5 6 7 8 9 10. هكمل بنفس الطريقة لحد ما اوصل لآخر غرزة في السطر التاني ونرجع نشتغلها مع بعض. انا كده وصلت اخر السطر التاني، فاضل عندي اخر غرزة هنشتغلها مع بعض. بدخل بالابرة بتاعتي في الغرزة كلها تحت حرف الفي، يعني تحت اللفتين الامامية والخلفية زي ما اتفقنا، وبسحب الخيط وبشتغل اخر غرزة حشو. كده انا اشتغلت سطرين، بقى الشكل زي ما انتم شايفين كده. هستمر بنفس الطريقة زي ما اتفقنا، اول غرزة واخر غرزة من كل سطر بشتغلها في الغرزة كلها، والغرز اللي في النص بشتغلها في الحلقة الخلفية. برتفع سلسلة وهبدأ السطر التالت وبلف الشغل بتاعي، واول غرزة بشتغلها في الغرزة كلها بدخل تحت الارتفاع على طول، تحت الحلقتين الامامية والخلفية تحت حرف الفي، وبسحب الخيط وبشتغل اول غرزة حشو. بعد كده بكمل على الغرز اللي في النص وبشتغل غرز حشو في الحلقة الخلفية. زي ما احنا شايفين حرف الفي، بدخل في نص حرف الفي بالابرة بتاعتي تحت اللفة الخلفية وبسحب الخيط وبشتغل غرز حشو كده. 2 3 4 5. هستمر بنفس الطريقة لحد ما اوصل لاخر السطر التالت ونرجع نشتغل برضو اخر غرزة مع بعض. انا كده وصلت اخر السطر التالت، فاضل عندي اخر غرزة هشتغلها معاكم، وبدخل في الغرزة الاخيرة بالابرة بتاعتي تحت حرف الفي وبسحب الخيط وبشتغل اخر غرزة حشو. كده انا اشتغلت 3 سطور، بقى الشكل كده. هكرر معاكم كمان 3 سطور عشان شكل الغرزة يبان معايا اكتر. برتفع سلسلة وبلف الشغل بتاعي وهبدأ اشتغل اول غرزة في الغرزة كلها تحت حرف الفي. بعد كده بكمل حشو في الحلقة الخلفية.
انا كده اشتغلت كمان 3 سطور بعد التلاتة اللي احنا اشتغلناهم مع بعض. بقى الشكل زي ما انتم شايفين كده، وشكل الغرزة بدأ يبان معايا اكتر. شكلها جميل جدا. طبعا وش الغرزة زي الظهر بالظبط، الجنبين هيبقوا زي بعض. بس انا في الاخر بعد ما بخلص المقاس بتاعي بحدد الجنب اللي هيبقى وش والجنب اللي هيبقى ظهر، زي ما هنشوف مع بعض بعد شوية. بستمر بقى بنفس الطريقة اللي احنا اشتغلنا بيها مع بعض لحد ما اوصل لمقاس دوران الراس اللي انا عايزاه. هرتفع كده بعدد من السطور لحد ما اوصل لمقاس دوران الراس اللي انا عايزاه، اللي هو 44 سنتي. ونخلي بالنا اول غرزة واخر غرزة من كل سطر بشتغلها في الغرزة كلها تحت حرف الفي، والغرز اللي في النص بشتغلهم غرز حشو في الحلقة الخلفية. هكمل وارجع لكم تاني نشوف احنا اشتغلنا كام سطر، ونشوف المقاسات مع بعض بالمزورة كام سنتي. انا كده اشتغلت 60 سطر من غرز الحشو على ال 35 سلسلة اللي انا بدأت بيهم لحد ما وصلت لمقاس دوران الراس اللي انا عايزاه، اللي هو 44 سنتي. مقاس دوران الراس زي ما شفنا في المقاسات قبل الشرح على طول كان 48 سنتي. نقصت منه 4 سنتي عشان المطة بتاعت الغرزة، اتبقى معايا 44 سنتي. ده المقاس اللي انا بشتغل عليه. طبعا انت حسب المقاسات بتاعتك بتنقصي من المقاس الاصلي 4 سنتي. بقى الشكل زي ما انتم شايفين كده، الغرزة شكلها جميل جدا. هجيب المازورة ونشوف المقاسات مع بعض. مقاس طول القطعة اللي أنا اشتغلتها 44 سنتي بالظبط. ومقاس العرض زي ما شفنا قبل كده في البداية 25 سنتي بالظبط، اللي هو مقاس ارتفاع الطاقية زائد مقاس القلاب اللي هو الجزء اللي أنا هتنيه. 25 سنتي بالظبط، يبقى أنا كده شغلي مظبوط. طبعا يفضل إن أنا أشتغل عدد السطور زوجي عشان يديني الشكل ده كده، وعشان التقفيل بتاع الطاقية ما يبقاش باين، يبقى شكلها حلو. زي ما انتوا شايفين السطور العريضة دي كل سطر منهم عبارة عن سطرين، سطر رايح وسطر جاي، بيديني الشكل ده كده في الغرزة بتاعة الحشو في الحلقة الخلفية. انا هعتبر الجنب ده كده وش الشغل بتاعي عشان فيه السطور الزوجية، وهقلب الشغل كده وهخلي الجنب ده ظهر الشغل اللي هو فيه السطور الفردية. السطر الفردي اللي هو عند سلسلة البداية زي ما انتوا شايفين شكله باين اهو، ده خيط البداية اللي انا بدأت من عنده. والسطر الفردي برضو الاخير اخر سطر انا اشتغلته بيبقى شكله كده. يبقى انا هخلي ده ظهر الشغل والجنب التاني وش الشغل بتاعي. هنبدأ نقفل الايس كاب، بخلي ظهر الشغل بره والوش جوه، وهنقفل بغرزة منزلقة. بطبق كده الجنبين على بعض. ده اخر سطر انا اشتغلته والخيط بتاعي اهو اللي فيه الابرة، وده اول سطر انا اشتغلته اللي هو فوق سلسلة البداية. دي سلسلة البداية اللي عند خيط البداية بالشكل ده. بقفل كل غرزتين قصاد بعض بغرزة منزلقة من غير اي ارتفاع خالص. بدخل في الغرزة كلها في الجنب ده تحت حرف الفي مع الغرزة اللي قصادها في سلسلة البداية، وبسحب الخيط وبعمل منزلقة. اول غرزة بس واخر غرزة بدخل في الغرزتين اللي قصاد بعض في الغرزة كلها تحت حرف الفي. بعد كده الغرزة اللي في النص بقفل في الحلقة الخلفية من السطر الاخير، ده اخر سطر زي ما اتفقنا. بدخل في الحلقة الخلفية او اللفة الخلفية، بدخل كده في نص حرف الفي، وبدخل في الغرزة اللي قصادها اللي هي تاني غرزة في سلسلة البداية تحت فتلة واحدة بس، وبسحب الخيط بتاعي وبعمل غرزة منزلقة. بروح على الغرزة التانية، بدخل في نص حرف الفي تحت اللفة الخلفية مع الغرزة اللي قصادها من سلسلة البداية تحت طرف واحد بس من الخيط، وبسحب وبعمل منزلقة. هكرر بنفس الطريقة على كل الغرز تحت اللفة الخلفية مع طرف واحد بس من سلسلة البداية في الجنب التاني، وبسحب وبعمل منزلقة.
هستمر كده بنفس الطريقة لحد ما اوصل لاخر غرزتين قصاد بعض وارجع لكم تاني. وصلت كده اخر غرزتين قصاد بعض عند خيط البداية، بدخل برضو في الغرزة كلها تحت حرف الفي من الجنب ده كده مع الغرزة اللي قصادها من سلسلة البداية، وبسحب الخيط وبعمل منزلقة، وبعمل كمان سلسلة عشان اثبت الشغل بتاعي. بقى الشكل زي ما انتم شايفين كده مش باين عندي تقفيل خالص وكل السطور شبه بعضها. نخلي بالنا ما نشدش ايدنا في غرزة المنزلقة عشان ما تلمش الشغل معايا. ولو قلبنا كمان على وش الشغل من جوه برضو زي ما انتم شايفين السطور كلها مفيش اي فرق خالص ومش باين عندي اي تقفيل. بثبت الخيط بتاعي. الايس كاب اخد مني شلة ونص من الخيط ده، يعني حوالي 150 جرام، واتبقى منهم الشوية دول كده هنقفل بيهم الفتحة اللي فوق. بثبت الخيط بعديه كده من الحلقة اللي كانت على الإبرة، وهجيب إبرة التنظيف وهنلضم الخيط بتاعنا وهنشوف هنقفل ازاي. بلضم الخيط كده وانا عايزة اخليه مجوز عشان ما يتقطعش مني وانا بقفل. بسحب كده وبخلي كده مسافة الخيط بتاع البداية كده من هنا، وبظبط الخيط بتاعي في الإبرة بالشكل ده. مش عايزة اقصه، في الاخر خالص هقص الزيادة. هنبدأ نقفل الايس كاب من فوق. شايفين اخر غرزة؟ اخر غرزة من كل سطر اللي هو الخرم ده كده اللي انا دخلت فيه الإبرة مش هدخل فيه خالص، بدخل في اللفة اللي فوق دي شبه نص دايرة كده عندي في كل السطور عشان التقفيل يبقى سهل، وكمان التقفيل ما ياخدش من الطول بتاع الطاقية. فانا بدخل كده في كل السطور بدكك الخيط اللي معايا ده بالإبرة بالشكل ده كده. خلاص كده وصلت لآخر غرزتين في آخر سطرين عندي. بدخل كمان هنا في السطر اللي انا بدأت منه وبسحب الخيط وبقفل الفتحة بتاعة الطاقية من فوق. بسحب كويس جدا زي ما انتوا شايفين بتقفل معايا بسهولة. قفلت معايا بالشكل ده كده. طبعا انا مش هقص الخيط ده عشان هثبت بيه الكورة الفرو اللي انا هحطها في الطاقية من فوق. شايفين قفلت معايا بسهولة وقفلت خالص. هنقلب الطاقية هيبقى شكلها كده. انا هحط لها كورة فرو جاهزة. لو مش متوفر عندك الكورة الفرو تقدري تشتغلي كورة بنفس الخيط اللي انت اشتغلتي بيه الايس كاب. هسيب لكم الطريقة بتاعتها في صندوق الوصف تحت الفيديو ده، وهسيبها لكم كمان على الشاشة من فوق في الشريط الابيض في علامة الاي. لو بصيتي قدامك على الشاشة دلوقتي هتلاقي مكتوب طريقة عمل الكورة بالخيط، هتضغطي عليه هيدخلك على طول على الفيديو بتاع طريقة عمل كرة البوم بوم بخيط الصوف. انا عامله لها فيديو على القناة، طريقتها سهلة جدا ان شاء الله تعملوها بكل سهولة. هنبدأ نثبت الكورة الفرو دي. بدخل إبرة الكروشيه من الطاقية من جوه وبطلع من النص كده من الخرم ده وبسحب الاستك، بيبقى فيها استك او شريط ستان بالشكل ده كده، وهقلب تاني
وهنبدأ نثبتها بنفس الخيط اللي معايا عشان ما اقصش وارجع اوصل خيط تاني. عندي طرف الخيط ده كده بعديه من الاستيك عشان ما تفلتش مني، وعندي كمان طرف الخيط بتاع البداية اللي هو بتاع سلسلة البداية، بعمل عقدة بسيطة كده وبسحب الخيط بتاعي، بقفل الدايرة اكتر او الفتحة دي عشان ما تبقاش باينة كده. انا قفلتها خلاص. هبدأ اثبت الخيط بتاعي في كام غرزة كده من غرز الحشو من جوه، وبعد كده بسحب الاستيك وبعدي بإبرة التنظيف وبثبته مع غرز الحشو من جوه زي ما انتم شايفين كده. بعدي كذا مرة كمان مرة. هثبتها كويس جدا وهنضف الخيط الزيادة ده، طبعا مش كل الفتلة لان الفتلة كبيرة زي ما انتم شايفين. بثبتها في كام غرزة كده من غرز الحشو عشان الشغل بتاعي يبقى ثابت. هقلب الطاقية بتني الجزء بتاع القلاب. الخيط اللي انا اشتغلت بيه ده طلع ناشف شوية والوزن بتاعه تقيل، بصراحة ما بنصحكمش ان انتوا تشتغلوا بيه، تقدروا تشتغلوا بأي نوع خيط تاني يكون كويس. انا بس لقيت الفتلة بتاعته سميكة شوية هتبان معايا في التصوير فاشتغلت بيه. هيبقى الشكل كده. طبعا الخيوط الزيادة اللي جوه دي كلها انا هنضفها بإبرة التنظيف. شايفين شكل الايس كاب جميل جدا. بكده نكون خلصنا الايس كاب بتاعنا وخلصنا حلقة النهاردة. اتمنى يا رب يكون الفيديو عجبكم تكونوا استفدتوا منه. لو عجبكم الفيديو اعملوا له لايك وشير وقولوا لي رايكم في التعليقات، وما تنسوش كمان تشتركوا في القناة لو لسه ما اشتركتوش وتفعلوا الجرس على الكل عشان يوصلكم اشعار باي فيديو جديد انا بعمله. وان شاء الله نتقابل في الفيديو اللي جاي، وشكرا ليكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.